Bonjour les docs, une autre fois, اليوم راح نحكيو على les livres ou les affaires اللي نحتاجهم autant qu'étudiant médecine. الحاجة الأولى اللي نهضروا عليها سي البلوك نوت، ماشي باش pour prendre des notes ولا mais pour l'utiliser comme un petit dictionnaire. Un dictionnaire تحطوا فيه les mots جدد علينا autant que première année ou la deuxième année كاين بزاف لي مول ما جدد علينا ما نعرفوهمش، نحطهم في البتي ديكسيونير تاعنا ونحطوا ليكسبليكاسيون تاعهم قدامهم، و في الليل قبل ما نرقدو نقراو شويه منهم ونرقدو. Deuxième chose اللي نهضروا عليها c'est les marqueurs. Arrêtez d'utiliser les marqueurs اللي نبنترو بيهم لي كاي تو. نو، لي ماركور لازم يمشيو بان كود دو كولور. كل حاجه دير تلونها بلون، ماشي شرط تشري كامل لي كولور تاع لي ماركور، تقدر تشري غير زوج بصح يكون عندك ان كود دو كولور بروبر ليك نتايا. باغ اكزومبل دير لي مو كلي بالجون، لي مو جدد عليك ou bien لي مو تاع هذاك لو كور سبيسيفيك لهذاك لو كور ديرهم بون كولور. المهم يكون عندك ان كود دو كولور سبيسيال ليك نتايا تعرفو نتايا في الديبي تاع لو كور تاعك. دير كيما انني دايره هنايا ليتيولوجي بكولور، لا كلينيك بون كولور، وتبدا دير هكا. ابخي بعدا في لا ريفيزيون تجيك سهله ديريكتومون تشفى. مثلا تكون في ليكزامان تشفى ديريكتومون لا كولور اللي كنت داير بها مثلا ليتيولوجي. طيح لك ليكزامبل اكزامبل كوم كيستيون، عطيني لي زيتيولوجي تاع اون تال مالادي، ديريكتومون تتفكر لو كور تاعك ملون لي زيتيولوجي بلورونج، الوغ تتفكر و ان شاء الله تجيك لا ريبونس سهله. هذه لا دوزيام شوز اللي نهضروا عليها سي لي ماركور. لا تروازيام شوز اللي نهضروا عليها هاد لي بتي بابيي اللي يلصقوا، تلقاهم في لي بيبليوتيك يتباعوا جو 8000 ولا 7000 جو سي با، كاين دي ديفيرون تاي دي ديفيرون كولور. المهم هاد لي بتي تايي لي بتي بابيي هادو واش نديرو بيهم؟ راك دير في الريزومي تاع الكور نتاعك، حبيت تزيد اون انفورماسيون، حاجه قريت عليها في ان اوتر بوكان، حاجه قالها لكم البروف، حاجه تري امبورطونت تكتبها في لو بوت بابي هذاك وتلصقها باغ اكزومبل قدام لا كلينيك وبيان قدام لي زيتيولوجي تلصقها. ابخي كي تولي تريفيزي تتولى لهذوك الحوايج. مثلا قال لكم هاد لا كيسيون قادر تطيح لكم في ليكزامان تحطها نتايا تكون حاطها قدامها. مهم تكون عارف واش راك دير. المهم ليسونسيال تاعنا اللي هو انه هاد لي بيتيت كوم سي دي فلاش كارت يولوك ديريكتومون الحاجه اسونسيال في لو كور هذاك، ولا قلت لك اون كيستيون تفكرها وهذا ما كان. لا ديرنيير شوز اللي نهضروا عليها سي لي ليفر. وي لي ليفر سي اسونسيال ويبقاو لك حياتك كامل. هاد لي ليفر هادو ماشي تشريهم العام لا بروميير اني سي بون ترميهم ولا جو سي با ما تقدرش تحتاجهم من بعد ولا نو، باسكو مازال عندك تحتاجهم خاطر ما نقدروش نحكموا كل واش كاين في لو ليفر. شاك اني قادر تعاود ترجع لهذاك لو ليفر تاعك تحتاجهم تاني كا ابخي في السيستم مودولير، تحتاجهم ابخي في لو تيست فينال، وتحتاجهم ميم بعد كي تحل ان شاء الله لو كابيني تاعك تحط لي ليفر تاعك خطره على خطره تضرب طله. سي كلير كو اي واحد فينا قادر ينسى. الوغ لي ليفر تاعك يكونوا معاك. بصح جو سي كو ماشي كامل نقدروا نشروه لي ليفر خاطر ماك سي شير، ماشي شرط تشريهم ضربه واحده. مي كاين دي ليفر لازم عليك تشريهم لما دراهم بشويه لازم عليك تشريهم. لا غالب تقرا ميديسين لازم هاد لي ليفر. لي ليفر اللي نحب نهضر لكم عليهم سي لي ليفر مثلا تاع الاناتومي. هاد لي ليفر انا شريتهم في ما بروميير اني وكاينين اللي شريتهم في ما دوزيام اني. هادو تاع حمودي هنايا في الجي لازم تشريهم باسكو ما تقدرش تقرا الاناتومي بلا بيهم. سي فري كو كاين في الانترنت كاين مي اون سورس مليحه هاد لي ليفر. ميم اذا تقرا في نوتر ولايه
سي كيما واحد يشريهم لك ولا ميم كاين جو كخوا في لي ولايه الاخرين يبيعوا لي ليفر تحمودي باسكو سي ناسيونال لي ليفر تاعو. لوتر ليفر اللي نهضر لكم عليه هو لو ليفر لو بريسيف دو سيميولوجي تاع حملاجي. هاد لو ليفر il est nécessaire pour la 3e année même après. chaque médecin لازم يكون عنده لو ليفر دو سيميولوجي نتاعو يعاونك بزاف بزاف في لي ستاج تاعك في لا 3e اني اي ميم ابري لا 3e اني. كل خطره تعاود ترجع ليه وتشوف لا سيمبتوماتولوجي تاع لي مالادي اي تو مالغري تقراوها ابري مي لازم تشري هاد لو ليفر يعيش معك حياتك كامل. لي زوتر ليفر اللي نهضر عليهم واللي نموت عليهم هما الكابي اي لو سيان ولا لو ميدلاين. هاد لي ليفر سي مي بريفيري سي شير وي بصح ابري في لو سيستيم مودولير بهادو تولي طلع لي موديول تاعك فاسيلمون اي تو كومبرون تري تري بيان تي موديول هايلين. هادو لي ليفر هادو تاع فرنسا يقراو بهم تما باش يفوتوا بهم لو كونكور هادوك تاع 6e اني سي با لو ميم سيستيم حنا هما مي هايلين وخلاص. هاد لي ليفر جو لي زادور chaque module j'essaie تبقى عندي لا سوم تاع هذاك لو ليفر تلقى لي كوبي ماشي شرط تشري الاوريجينال كاين لي كوبي يتباعوا 80,000 70,000 10,000 نحي كل يوم 10,000 من جي باباك وشري هاد لي ليفر هادو باسكو يعاونوك ويبقاو لك كيما قلت لك حياتك كامل تكمل بهم تيزاني ابري تفوت بهم لو كونكور تاعك تاع الغيزيدانا وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. et pour la prochaine vidéo ان شاء الله باي باي.